أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله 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 إن الله لا يصلح عمل المفسدين. بسم الله يبطل كل سحر بسم الله يبطل كل سحر بسم الله يبطل كل سحر مدفون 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 بسم الله يبطل كل سحر مأكول أو مشروب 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 بسم الله يبطل كل سحر في الدماغ بسم الله يبطل كل سحر في الدماغ بسم الله يبطل كل سحر في الدماغ بسم الله يبطل كل سحر في العنق بسم الله يبطل كل سحر في العنق بسم الله يبطل كل سحر في العنق بسم الله يبطل كل سحر في الصدر والقلب بسم الله يبطل كل سحر في الصدر والقلب بسم الله يبطل كل سحر في الصدر والقلب. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة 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 اللهم احلل عقدة.